دورة جديدة متضمنة جملة من الفقرات التي تبرز أهمية هذا النوع من الأعمال المسرحية بحضور عديد المسرحيين من دول عربية مختلفة لتقديم تجاربهم الفنية. مهرجان الدولي للمونودراما بكرتاج اللي خذا على عاتقه أنه بداية من الدورة السادسة يتنقل كل عام إلى ولاية ويخرج أفضل ما فيها. المونودراما العرض الفردي اللي سنة إن شاء الله حكواتيين من تركيا، من الجزائر، من تونس، باش يتنقلوا في ربوع وفي قرى وأرياف مدينة تطاوين في سلسلة عروض في المدارس وفي المكتبات العمومية. أيضا عروض رسمية هامة في مسابقة من العراق، من سلطنة عمان، من الجزائر. في إطار مركزية الفعل الثقافي وخاصة الفعل المسرح اللي هو معناتها نجموا نبنوا عليه برشا حاجات، دونك باش يكونوا بحثنا إن شاء الله اللي ربما يسوق لجهة تطاوين في حضور معناتها هام من ضيوفنا من دول صديقة وشقيقة. احنا هنا عم نقدم عرض اسمه هبوط مؤقت، بيحكي عن الأسرى الفلسطينيين اللي بيستشهدوا في زنازين الاحتلال. رسالتنا هي ثقافية إنسانية، عم نوصل هذا المسج لكل العالم انه احنا بحق لنا انه نكون عايشين، بحق لنا انه نقدم كل ما نستطيع لحتى نثبت نفسنا على أراضينا واللي هي حقنا المشروع بكل شيء. سعيدين اليوم بوجودنا في الجمهورية التونسية، هذا امتداد للعروض المسرحية الكبيرة اللي قدمت المملكة العربية السعودية في الجمهورية التونسية منذ التسعينات إلى الآن. مهرجان قرطاج الدولي للمونودراما السابع في دورته السابعة، مختلف هذا العام، يعني كل مرة ماخذين مكان. الأجواء طيبة صراحة ومختلفة، وإن شاء الله أتوقع هذه الدورة تكون مميزة بكل تفاصيلها بإذن الله. دورة جديدة افتتحت بفضاء أحد القصور الصحراوية بولاية تطاوين استلهاما من هذا المعمار الفريد، حيث كان العرض مختلف عن بقية العروض التي تشهدها مثل هذه التظاهرات المسرحية.